اليوم عنا خطبة وأكيد رح نتجهز سوا. هيدا الميك اب والشعر، فستان كتير simple لأنه الشغل كله رح يكون بال styling. رح نلبس a little black dress. okay، so the dress is on. شوفوا شو مهضوم، له bow من ورا. بدي احط شوية bronzing drops لأنه بعدني كتير بيضة and we're tanned. وهلا the star of the show هو هيدا ال necklace من عند MA Selected. please شوفوا ملا masterpiece، بده ينحط بهالطريقة على الرقبة. oh my god، I'm obsessed. شوفوا كيف عبالي الرقبة وهيك ال outfit صار interesting اكتر. هلا بدي احط earrings بس كتير صغار لانه ما بيحمل مع ال necklace. لقيت bracelets كمان من عند MA Selected، اعمل لهم stack مع بعضهم، هيك بيعطوا شوي بعد حياة لل look. please شوفوا قد ايه حلوين. رح اخد platform heels. قد ايه حلوين ال platform heels مع هيدا ال dress. بعد رح اخد هيدا ال bag، شوية perfume and this is the final look. شو رأيكم؟